السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كاع ملاح ومهنيين. اليوم حبيت نشارك معكم تشكشوكة اللي كنت حضرتها. كيما على بالكم مازال سخانه وكامل نستحقوا toujours ناكلو حاجة خفيف ظريف. alors حنحضرها معكم بمكونات سهلة وبسيطة والنتيجة تكون اكثر من رائعة. هنا عندي حبيبات تاع بصل، وانتوما bien sûr ديروا الكمية على حسب افراد العائلة. وانا هنايا كي يكون عندي بصله كبيرة je préfère باش ما يجيونيش هذوك الجنيوحات بزاف كبار نزيد نقطعها على زوج، يسمى البصله نديرها على 4. نبدا نقطع الجنيوحات هذوك، ما يكونوا رقاق بزاف ما يكونوا خشان. نسيو نديروهم كاع كيف كيف كيما راكم تشوفوا. راني كملت قطعت البصل تاعي، شوفوا كيفاش جاوني. قلت لكم كي تكون بصله كبيرة je préfère نزيدو نقطعوها en 4 باش ما يجيوش هذوك الجنيوحات بزاف طوال. وهنا تاني خديت فلفل حلو، كان عندي حبيبه تاع فلفل حلو وحده شوية حمراء، نزيد نقطعهم سما نفس الشكل، سما يجيو la même forme باش التكتوكه تاعي تجيني راقية، سما تكون عندها الشكل كيف كيف. نقطعها تاني طوال كيما تجيوني، كيما تجني وحاد، كيما تشبه البصل، سما ماشي بصل نقطعوه جنيوحات والفلفل نقطعوه en dés. نسيو toujours نديرو الشكل راقي للاطباق تاعنا. شوفوا كيفاش قطعتهم باش يجوا la même forme. نكمل نقطع كاع الفلفل تاعي، واللي يحب الحار bien sûr يزيد لها حبيبات الحار، mais انا ولادي ما ياكلوش الحار، سما ندير تكتوكه حلوة. هنا خديت مقلة ولا sauteuse ولا تنجره واش حبيتو، ندير فيها كمية مليحة تاع الزيت. كما على بالكم تكتوكه تحب الزيت. نفرغ كاع هذاك البصل اللي كنت قطعته مع الاول. ندير عليه الغطاء على نار متوسطه ونخليه هذاك البصل تاعي يذوب. كيما راكم تشوفوا ما زدتلو حتى قطرة تاع ما. شوف السر ناجح تجيكم تكتوكه شابه وبنينه ما تزيدولهاش الماء. هنا مور ما داب لي هذاك البصل نزيد عليه هذاك الفلفل اللي كنت قطعته على نفس الشكل تاع البصل. شوفوا كي خلط هذيك الحبيبة تاع الطرشي حمراء عطات لها لون شباب. نزيد نغطي عليه ونخليه تاني يدبل هذاك الفلفل. دوك مور ما دبل لي شوية نخلط. نخلط مليح كاع هذاك الفلفل ونخليه نغطي عليه واحد 3 minutes، ومن بعد نزيد عليه الثوم. والثوم ديروه على حسب الكمية، كان درتو une quantité كبيرة تاع بصل ديروا 5 6 سنينات، كان ديروا شوية ديروا 3 4 هكذا، parce que تكتوكه تحب البصل وتحب الثوم. هنايا دوكا نزيد عليها 2 حبيبات طوماطيش، ما نكثروش طوماطيش تاع الحبة، ما نكثروش، درت انا غير 2 حبيبات هنا، حبيبات moyennes. من بعد نزيد عليهم ملح، هذا وين راح ندير الملح، وانا مش راح ندير les épices، ندير ملح وشوية عكري c'est tout، ما ندير فلفل كحل، ما ندير حاجة واحدة اخرى. تجيني واش نقول لكم صدقوني تجيني هايلة. نزيد عليها شوية تاع طوماطيش مصبره ولا concentré tomate، toujours ما نكتروش. نحرك كلش وخلي التكتوكه تاعي طيب. تجيني حميمره، وكيما راكم تشوفوا قطرة تاع ما درتهاش، parce que كي ديروا لها الماء والله ما تجيكم بنينه. ما بينش انا تجي genre جواز genre، parce que منها ليها les légumes الخضر اللي درناهم اللي تطلق الماء تاعو، هذيك هي السر تاع البنه ديالها. شوفوا فيها la sauce بلا ما زدنا لها يا لو كان قطرة ما. كيما راكم تشوفوا بكل مصداقية راني واش درت راني نوري لكم. دوك هنا نزيد عليها حبيبه تاع فلفل حار، نخليه طيب التكتوكه تاعي تكمل الطيب، ونتلاقاو في طبق التقديم. هاي التكتوكه تاعي طابت وجاتني هايلة، وفيها la sauce ما جات ناشفة ما جات مايهه، وجات surtout بنينه. ونتمنى انه هاد الوصفة عجبتكم، ولا عجبتكم ما تنسوش تدعموني ب les j'aime، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا كل جديد. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.